لو الحكايه فيها ان فيتو. يلا يا جماعه والله انت حلو والله انت مش مصدقني لو كنت سمعت كلامك احسن. يا جدعان هتشوفوا ايه اتفضل. طب ايه رايكم نجيب الشاي بقى؟ انت صور بقى تكلم هاتك صور باللي على الاخر. يلا يا جماعه يلا كده تمام بس كده والله خدوها بقى وامشوا قدامها وامشوا قدامها. يلا اطلع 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 يلا يا وليد